الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يقول السائل: ما حكم بيع ملابس البحر للنساء المحجبات المعروفة بالبوركيني؟ الجواب: الحمد لله. إذا كانت المرأة تحتجب فعليها أن تبتعد عن هذا الذي سأل عنه السائل، وهو كونها تذهب إلى البحر لتعوم، فما حاجتها إلى ذلك إلا في الحالات النادرة التي يجزم فيها ويقطع بأن لا أحد معها غير زوجها. ومع ذلك يقال بأن متع الحياة وما فيها من خير وما فيها من سعة كثيرة، فهل ضاقت كل هذه المتع وهذه الرفاهية وهذه النعم وهذه الفسحات التي منحها الله تبارك وتعالى ويسرها لنا، فلم يبقى إلا العوم في البحر؟ لكن كما قلت، إن جزم بأن لا أحد يرى المرأة غير زوجها، فإذا حصل هذا، وهذا نادر لا يكاد يوجد، فإذا حصل هذا فلا بأس بذلك، ويتبع ذلك أن تكون لابسة هذا اللباس. ولكني مما أجزم به أنه لا ينبغي أن يشجع هذا اللباس، لا ينبغي أن يشجع بحيث يصير صناعة ويقبل الناس على شرائه، ويصير العوم من ثم أيضا أمرا شائعا يقر ويقبل، وبناء عليه يقع منه ما هو جائز وهو النادر وما هو بغير جائز. ولذلك فليبتعد الإنسان عن أن يكون سببا في شاعة هذا الأمر الذي يندر أن يبقى في نطاقه الشرعي. الله أعلم، والحمد لله رب العالمين.